لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون